بعض الناس عنده فهم مغلوط يحسب ذكر الله لازم يكون على وضوء، وهذا غير صحيح. بعض أخواتنا وأمهاتنا وبناتنا تعتقد بأن ما تذكر الله إلا إذا كانت في مصلاه، هذا غلط. وأنت تشتغلين في المطبخ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، وأنت في المطبخ. أنت الآن في عبادات، أول شيء ذكر الله، والشيء الثاني تعدين الطعام وتؤجرين على ذلك، الشيء الآخر التعب اللي تتعبينه، كل هذا أجر. اقرأ القرآن وأنت في المطبخ، تحفظين عمه، تحفظين بعض السور وأنت اقرأ. ما يشترط إن والله لازم يكون في مصلى، أو المرأة والله لازم تتحجب، ما له علاقة. يقرأ الإنسان يذكر الله عز وجل، سبحان الله هذه تعظم الميزان وتثقل عند الله سبحانه وتعالى. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله